مرحبا وكيف الحال؟ إذا ناوي تسألني عن سؤال هل تقدر تعمل كيتو وبنفس الوقت تبني كتلتك العضلية؟ إذا أنت مستعجل فبدي أعطيك الجواب في بداية الفيديو حتى ما أخذ من وقتك. تقدر تبني كتلة عضلية أثناء الكيتو وعادة أسرع وبقوة أكبر من الحميات العادية، وأسبابها واضحة. أثناء الحلقة حنتحدث ليش بناء الكتلة العضلية أثناء الكيتو هو الأفضل. حنتحدث إيش التغييرات اللي ممكن تغيرها في حمية الكيتو لما تدخل التمارين الرياضية والحديد، وحنتحدث إيش هي مصادر الطاقة اللي بتوفرها لما أنت تلتزم بالكيتو وتمارس الكتلة العضلية هذه. في حلقتنا اليوم رح نحكي عن كل ما يتعلق في بناء الكتلة العضلية الضخمة أثناء تمارين الحديد والمقاومة، وأنت عم تحضر على السبورة مع سمارة وراجعين بعد الفاصل. في البداية لما بتمارس أنت حمية الكيتو عم تستخدمها لبناء الكتلة العضلية، فأنت حتحصل على نمو عضلي أسرع بكفاءة أعلى وبتعب أقل وآلام أقل. خليني أفسر لك ليش أنت إذا أنت كيتو ما تطلع من الكيتو لما تمارس تمارين المقاومة ولا الحديد. أول حاجة بدك تعرفها إنه أنت هرمون النمو عندك أعلى من أي إنسان تاني، وهرمون النمو هو اللي بيبني عضلاتك وبيدخل هذا البروتين إلى داخل العضلات لبنائها. واللي بيدخل البروتين إلى العضلات هو الإنسولين، اللي أنت لأنك ما بتاخذ نشويات فكل إفراز البنكرياس للإنسولين رايح حصرا لإدخال البروتينات، فالبروتين دخوله للعضلات أفضل وبالتالي بناء عضلات أسرع بوجود هرمون نمو أعلى. الشغلة الثانية الاستشفاء العضلي أسرع لأنك بتمتص المغنيسيوم الموجود في خضارك أحسن بوجودك في الحمية الكيتونية، فأنت ما عم تاخذ الخبز اللي بمنع امتصاص المغنيسيوم، فبالتالي بتستشفي أسرع، بترجع على الصالة أسرع وبتبني أسرع. أضف إلى ذلك أنه أنت لما بتلتزم بحمية الكيتو وعم تعمل تمرينك الرياضي ما بتحتاج تكون ماكل قبل التمرين، فمعدتك فاضية وتركيزك على الوزن عالي العال. الشغلة الرابعة، عند ممارستك التمارين الرياضية وتحديدا المقاومة، الجزء الأساسي والتطور الأساسي في أول فترة بتمارس فيها الرياضة 70% قائم عنده عن التنسيق العصبي مع العضلي. ولما أنت بتعمل كيتو النمو العصبي هو في الأسرع ما يمكن، لأنه البرين درايف نتريفيك فاكتور بيكون لأعلى قيم ومستوياته، فبالتالي أنت حتلاحظ ملاحظة واضحة أنه تنسيقك العضلي العصبي أعلى بسبب وجودك في الحالة الكيتونية. بالإضافة أنه امتصاصك للمغذيات زي البروتين، الكالسيوم، الحديد والزنك الموجود في طعامك قبل حتى ما يدخل لدمك أفضل، لأنك ما بتاخذ الأشياء اللي بتقلل الامتصاص. قدرتك أثناء التمرين عالية لأنك دائما معتمد على كل من الجلوكوز والجلايكوجين والكيتونات بالإضافة للأحماض الدهنية أثناء التمرين الرياضي وأثناء فترات الصيام، ناهيك أنه أنت في فترة الكيتو أنت بتستهلك بروتين أكثر وبطريقة أسهل اللي بتفيدك لبناء الكتلة العضلية. الموضوع الثاني اللي بدنا نناقشه اليوم اللي هي ما هي التمارين المقاومة أساساً، لأنه عندك نوعين من التمارين الرياضية. النوع الأول وهي تمارين الهوائية اللي هي تمارين الانديورنس، وما راح نتحدث عنها اليوم لأنها بتكبر عضلات ما بتعطي تضخيم. بدنا نتكلم عن عضلات النوع الثاني. عضلات النوع الثاني بتمتاز بأنها عضلات بيضاء الألياف فيها تتصف باللون الفاتح. هذه العضلات سريعة جدا وقوية جدا وقادرة على توفير طاقة انفجارية. هذه العضلات تعطي ضخامة أكثر لنفس المجهود الرياضي، يعني أنت تتمرن أنت هذه العضلة بهذا الأسلوب، لما بتكبر هذه العضلة بتعطي تنفيخ أكثر بسبب وجود السوائل والجلايكوجين فيها أكثر من العضلات البيض الحمراء اللي بنستخدمها في الدراجة والتمارين الهوائية. هاي العضلات حتى نزيدها لازم نعمل تمارين لا هوائية. طيب إيش مصدر الطاقة في هذه العضلات؟ هذه العضلات مصدر الطاقة فيها كالآتي: مصدرها ال ATP المخزن في هذه العضلة، واللي بكفيك لسعرة حرارية واحدة اللي لا تتجاوز جزء من الثانية. مصدرها الثاني للطاقة هو الفوسفات كرياتين، واللي هو بتميز بأنه بيعطي قوة انفجارية هي الأسرع على الإطلاق، وما بتجاوز قدرتك على استهلاك هذا المصدر ل3 ثواني، من ثانيتين ل3 ثواني متتالية. 4 سعرات فقط بيعطيك هذا المصدر، وموجود ومخزن داخل الأنسجة العضلية والخلايا العضلية.
المصدر الثالث اللي بتستهلكه أثناء تمارين المقاومة عشان تبني هاي العضلات اللي لا تحتوي على الكثير من الميتوكوندريا ولا التروية الدموية، وبتعتمد بشكل أساسي على تخمير السكر. تستخدم سكر الدم اللي بيحتاج واللي بيعطيك فقط 20 سعرة حرارية، والجلايكوجين المخزن في الكبد اللي بيعطيك 400 سعرة. لكن معظم اعتمادك أثناء تمارين المقاومة على الجلايكوجين الموجود داخل العضلة، واللي بيوفر لك 1500 سعرة في كامل عضلات الجسم. إذا بتسألني هل هاي بتكفي لعمليات المجهود الرياضي؟ تمرينك اللي بتعمله أنت في المقاومة هو مدته بأكثرها ساعة، ونوع التمرين بيأثر على نوع العضلة اللي بتسويها. هناك 3 أنواع ممكن تعملهم لتمارين المقاومة. تمارين السرعة والقدرة اللي هي لما بيكون بدك تحمل وزن عالي جدا، واللي كل التمرين على بعضه لا يتجاوز 3 ثواني. تحتاج فيها كل مصادر الطاقة مع بعض للقيام بحركة سريعة جدا جدا لفترة زمنية قصيرة لحمل وزن عالي جدا، بكبر العضلة وبيعطيك قدرة وليس ضخامة. النوع الثاني من التمارين هو التمارين اللي فيها تكبير للعضلة، وبدك انت تستفيد من قوة السرعة للعضلة. في وقتها ممكن تستخدم الدامبلز او التمارين اللي هي البل، زي الجرس بيجي شكله، فانت بتعمل الحركة بقوة انفجارية، وبتعمل فقط من 3 ل 6 تكرارات في الجلسة الواحدة. معظم الناس بيروحوا لعمليات الهدم والبناء وعمليات بناء القدرة والتضخيم من خلال تمارين الحديد ورفع الدامبلز العادية والأوزان الحديدية الحرة والأجهزة. عادة تعمل 3 إلى 5 جلسات، كل جلسة بتبلش فيها بوزن تقريبا أو وزن عالي اللي يكون مكنك أنك تعمل 12 ل 13 تكرار. بعدين بتقلل التكرارات بزيادة الأوزان حتى توصل ل4 أو 5 تكرارات ومرات 8 تكرارات، ويا دوب تقدر تستمر على عمل التكرار. يعني أنت بتوصل العضلة لمرحلة الإنهاك والهدم، بتدمر العضلة حتى تقدر تبنيها في الليل. هذا التمرين أنت عم بتمرن كل عضلة أو مجموعة عضلية لتمرين واحد. هذا التمرين كل مجموع تمارينك في اليوم لا يتجاوز 40 دقيقة، بالإضافة للكارديو اللي بتعمله في هداك اليوم. كمية الطاقة اللي بتحتاجها ما بتتجاوز كمية السكر الموجود ومخزون في عضلاتك. فباختصار، هل تحتاج لتناول الطعام قبل التمرين؟ لا. هل تحتاج لتناول السكر أثناء وقبل التمرين؟ طبعا لا. هل تحتاج لتناول البروتين بعد التمرين؟ بفضل وبأكد بشدة إنك تاخذ بروتينك بعد التمرين ومش قبل التمرين. الشغلة الثانية، ما تاخذ تمرينك على شكل ايزلتس أو اللي هو الباودر، الميلك شيك أو هدول البروتين شيك. بدنا يكون البروتين مصدر طبيعي زي البيض، مصدر فيه دهون وبروتين. وهدف البروتين تاخده بعد التمرين لأنه جسمك استهلك كميات من السكر الموجودة في جسمك وعنده لاكتيت وارتفع فيه ستريس. ما بدي جسمك يستخدم الكبد لتوليد سكر وتوليد بروتين، ويستخدم البروتين اللي في دمك واللي موجود في عضلاتك لعملية توليد السكر. فبتاخذ البيض بعد التمرين. أنا بتذكر كنت أخذ من 6 إلى 10 بيضات بعد التمرين مباشرة حتى أساعد جسمي في استخدام هذا البروتين لحماية عضلاتي اللي تم هدمها أساسا. ما بدي أستخدم لحمي كوقود لتوليد السكر في التمرين. بعد البيض بعمل صيام حتى أحافظ على الأنسولين منخفض ومحصور على استخدام ما أكلت من البروتين وما تم أيضه من الوجبة امبارح لبناء الكتلة العضلية أثناء الصيام، فأرفع هرمون النمو إلى الحد الأعلى. الشغلة الثانية بدك تعملها إنك تحرص على استهلاك كمية مناسبة من البروتين خلال يومك. 1.5 وزنك كامل، يعني وزنك 100 كيلو خذ 150 جرام بروتين، بالحد الأدنى 120 جرام بروتين، يعني من 1.2 ل 1.5. كون حريص يكون في أكلك كالسيوم، لأنه أنت بدك كالسيوم لبناء العظام اللي بتحمل هذه العضلات اللي بتكبر. فلا عظام قوية بدون عضلات قوية. لما بتزيد قوة العضلة تزداد قوة العظم حتى يحمل هاي العضلة. لو جبنا جدلا واحد عضلاته كتير قوية وركبناها على شخص عادي غير رياضي وجعلنا العضلة تنقبض، تكسر عظم الشخص اللي ما بيمارس الرياضة. الشغلة الأخيرة، كيف ممكن تحصل الكالسيوم؟ من الأجبان. والأجبان بطبيعتها هي والألبان بإمكانها تزيد من سرعة بناء الكتلة العضلية. إذا بدك تدخل نشويات بإمكانك،
خدها بالليل، خد تمرتين لثلاثة مع الزبادي اللي مع زيت. لو طلعك التمر من الكيتو، تمرينك اللي كان الصباح حيدخلك وانت نايم بالكيتو تاني يوم، لانه انت حتصرف كميات مهولة للطاقة اثناء نومك. اذا ما بتعرف تنام ما تجرب تبني عضلات، لانه لا بناء للعضلات بدون هرمون النمو، ولا هرمون نمو بدون النوم. ان شاء الله تكون حلقتنا عجبتكم. اذا شفت المعلومات بالفيديو مفيده اكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومه اكيد خير، وزكاة العلم نشره. وما تبخل على حالك بانك تنضم للقناه، تكبس اشاره الجرس حتى تجيك اول باول اشعارات كل ما يخطر على بالي فكره مفيده لك. ما تبخل علينا باللايك والشير، ونشوفكم ان شاء الله في حلقات جاي. تقدروا تنضموا لعالمنا الرائع في الفيسبوك علم سمارة كيتو اند فاستنج كلينيك. تقدروا تقرأوا مقالاتنا في موقعنا الإلكتروني اللي هو موقع العيادة، وبتقدروا أكيد اللي هو www.samarasketolife.com، وبتقدروا أكيد تتابعوني على الإنستغرام والسناب شات. بشوفكم على خير وبأمان الله، مع السلامة، باي.